أعلنت اللجنة المحلية المنظمة لبطولة كأس العرب فيفا قطر 2021 المقررة من 1 إلى 18 ديسمبر المقبل عن رفع القيمة الإجمالية للجوائز إلى أكثر من 36.5 مليون دولار، في خطوة تهدف إلى تعزيز مكانة البطولة على الصعيدين العربي والدولي. وأوضحت اللجنة في بيان رسمي أن كل منتخب مشارك سيحصل على 715 ألف دولار، بينما تبلغ جائزة التأهل إلى ربع النهائي نحو 1.037 مليون دولار. وسيتوج صاحب المركز الرابع بجائزة قيمتها 2.146 مليون دولار، فيما ينال صاحب المركز الثالث 2.862 مليون دولار، ويحصل الوصيف على 4.293 مليون دولار. أما البطل فسيظفر بجائزة قدرها 7.155 مليون دولار. وأشارت اللجنة إلى أن هذا الهيكل المالي الجديد يهدف إلى رفع مستوى المنافسة وتحفيز المنتخبات على تقديم أفضل أداء طوال مراحل البطولة. وتنطلق الجولة الأولى من المنافسة بين 1 و4 ديسمبر عبر إقامة 8 مباريات، تليها الجولة الثانية من 6 إلى 9 ديسمبر، بينما تلعب الجولة الثالثة يومي 12 و13 ديسمبر. وسيعتمد في تحديد التأهل بين المنتخبات المتساوية في النقاط على فارق الأهداف. وتقام مباريات ربع النهائي يومي 12 و13 ديسمبر، ثم نصف النهائي يوم 15 ديسمبر، على أن تلعب مباراة تحديد المركز الثالث يوم 17 ديسمبر. ويحتضن ملعب لوسيل المباراة النهائية يوم 18 ديسمبر.